حسبنا الله ونعم الوكيل، وحسبنا الله ونعم الوكيل في التهميش اللي شفناه في هذه البلاد. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا مظاهرات احنا الاولين، ولا الحراك انا الاولى خرجت يوم 22 ندافعوا على بلادنا، نحبوا بلادنا. كما القايد صالح حنا les premières اللي درنا les photos vidéo باش نبكوا عليه. اليوم بابانا ما يتهان بهذه الاهانة. لا يا اخواتنا، انا ما عنديش اعز من ابويا، والدنيا تهون كاملة على ابويا. وشكرا.